لو عاوز ترتب حياتك فعلا فلازم ترتب علاقاتك. لازم تبقى عارف ان علاقاتك فيها علاقة مصلحة وعلاقة لذة وعلاقة فضيلة، وابعد عن كل علاقات الاستغلال. لازم تبقى عارف كويس ان كتير جدا من الناس على الرغم من فضاهم ما سألوش عنك، وفي ناس تانيين كلموك في وقت فضاهم بس، لكن برضو في ناس فضوا نفسهم من كل انشغال علشان يطمنوا عليك. لازم تعمل ده وتكون عارف الفرق بين العلاقات، وتكون عارف الفرق بين أنواع الناس اللي في حياتك، علشان ما تظلمش حد، وعلشان انت كمان ما تضيعش وقتك مع اللي ما يستاهلوش. زي ما في ناس في حياتك وجودك والعدم سواء بالنسبة لهم، برضو في ناس سألوا عليك من وقت للتاني، لكن الأهم إن في ناس كانوا مخلينك انت أولوية. فرتب علاقاتك تترتب حياتك. سيبك من الدوائر الكبيرة لأن كلها أذية. دور على الجودة مش على الكم. الجودة تكسب في كل حاجة. سلام.